خليك ساكت لين ما تسمع اسم مغني احسن من محمد عبده. ماجد المهندس. لا. احلام. راشد الماجد. راشد. راشد احسن؟ راشد. احسن من محمد عبده؟ يعني ذوق. شنو تحب من اغاني راشد الماجد؟ راشد والله كثير، خاصة مثلا المسافر، احنا الجيل القديم يعني. ايش قال لي؟ الله، اوه، وديتني بعيد. ماجد المهندس. احلام. راشد الماجد. اصاله. من هالشخص؟ ابو بكر سالم. عبد المجيد عبد الله. عبادي الجوهر. خالد عبد الرحمن وين؟ يعني خالد عبد الرحمن هو الوحيد اللي احسن من محمد عبده. يعني خالد عبد الرحمن وعبادي. لو كنت مكاني شنو بتسأل الناس؟ اكتب لنا في الكومنتات سؤالك وترقب أجوبة الناس عليه.